अली अली रमजान का चांद नजर आ गया। ज्यादा देर नहीं रुकता। कहाँ है? वो देखो, नजर आया? दुआ करो। अम्मी, क्या हम भी ईद मनाएंगे? हाँ, क्यों नहीं? जिसने रमजान नसीब किया है, ईद भी वही नसीब करेगा। चलो दुआ करो। سرنا بعون الله منهاجنا تقوى سرنا بعون الله منهاجنا تقوى ما خاب من يبغي دوم الرضا مولاه ما خاب من يبغي دوم الرضا مولاه الله غايتنا ونحب ما يرضى لله من يرجو مولاه في مسعاه الله غايتنا ونحب ما يرضى لله من يرجو مولاه في مسعاه يا إخوتي سيروا في نوره وهداه في نوره وهداه سرنا بعون الله منهاجنا تقوى سرنا بعون الله منهاجنا تقوى ما خاب من يبغي دوم الرضا مولاه ما خاب من يبغي دوم الرضا مولاه فالنور أجمعه في تلكم المشكاه والحب فواح كالمسك ما أزكاه فالنور أجمعه في تلكم المشكاه والحب فواح كالمسك ما أزكاه نهديه إخوتنا أحبابنا في الله سرنا بعون الله منهاجنا تقوى سرنا بعون الله منهاجنا تقوى ما خاب من يبغي دوم الرضا مولاه ما خاب من يبغي دوم الرضا مولاه من أنفس تهفو شوقا إلى لقياه أواه يا طوبى ونعيمها أواه من أنفس تهفو شوقا إلى لقياه أواه يا طوبى ونعيمها أواه وزيادة فيها من ربنا مرآة كم مهجة صرخات لله وشوقا كم مهجة صرخات لله وشوقا سرنا بعون الله منهاجنا تقوى سرنا بعون الله منهاجنا تقوى ما خاب من يبغي دوم الرضا مولاه ما خاب من يبغي دوم الرضا مولاه دوم الرضا مولاه دوم الرضا مولاه دوم الرضا مولاه سرنا بعون الله منهاجنا تقوى سرنا بعون الله منهاجنا تقوى ما خاب من يبغي دوم الرضا مولاه ما خاب من يبغي دوم الرضا مولاه الله غايتنا
ونحب ما يرضى لله من يرجو مولاه في مسعاه. الله آيتنا ونحب ما يرضى لله من يرجو مولاه في مسعاه. يا إخوتي سيروا في نوره وهداه، في نوره وهداه. سرنا بعون الله، منهاجنا تقوى. سرنا بعون الله، منهاجنا تقوى. ما خاب من يبغي دوم الرضا مولاه، ما خاب من يبغي دوم الرضا مولاه. فالنور أجمعه في تلكم المشكاة، والحب فواح